شايلها ست العربيه كبيره وتشيل حاجتكم. شوف لك شايل تاني. لما تشوفي لك انت شايل تاني. الله، انتوا ايه حكايتكم بقى؟ انت عايزين تبوظوا الشيله ولا ايه؟ قلت اشيل حاجتكم ولا اشيل حاجتكم؟ في حد عنده اعتراض؟ مفيش حد عنده اعتراض خالص. انت عندك اعتراض؟ لا مفيش حد عنده اعتراض. شيل الشيله، انت من حقك انك تشيل كل الشيله دي. اه كده معقول. هتحط الشنطه بتاعتي فوق الشنطه بتاعتها عشان هي تدرس.